السلام عليكم حبايبي، ازيكم عاملين ايه؟ يا رب تكونوا بخير. معاكم ياسمين نظمي من قناه جوري لتعليم الكروشيه. النهارده ان شاء الله هنعمل مع بعض شنطه واسعه جدا من جوه وشكلها حلو ان شاء الله تعجبكم. هشتغل فيها بخيط مكرميه سلسله. سمك الخيط ده 2 مللي. هشتغل بابره 4 ملم. يلا نبدا على طريقه العمل. بس قبل ما نبتدي يا ريت لو اول مره بتشوفيني يا ريت تشتركي عندي في القناه وتفعلي الجرس وتسيبي لي كومنت تقولي رايك في الشنطه وبتشاهديني من اي بلد. يلا بينا على طريقه العمل. هبدأ أول حاجة أعمل عقدة وهرتفع 24 سلسلة. اشتغلت 24 سلسلة. هعمل كمان سلسلة ارتفاع، وفي ظهر الشغل هنا هشتغل غراز حشو. هكمل لحد ما اخلص 24 غرزة حشو. اشتغلت 24 غرزة حشو. لو عايزة الشنطة اكبر من كده يعني اعرض من كده بتكبري عدد السلاسل، ممكن تشتغلي لحد 30 سلسلة. هرتفع سلسلة وهلف الشغل، وتحت الحلقتين هشتغل حشو. هكمل لحد ما اخلص اخر السطر. خلصت السطر واشتغلت 24 غرزة حشو. هرتفع سلسلة عشان اشتغل سطر جديد والف الشغل واشتغل تحت الحلقتين حشو. هكمل لحد ما اخلص 24 غرزة حشو وارتفع سلسلة والف الشغل واشتغل سطر جديد لحد ما ارتفع عدد سطور، ونرجع نكمل مع بعض. ارتفعت 54 سطر. الطول بتاعهم 37 سنتي والعرض 18 سنتي. هبدأ دلوقتي اشتغل حواليها بغرز الحشو. اخر غرزة اشتغلتها هشتغل في نفس الغرزة غرزة كمان، وفي كل سطر من السطور دي هشتغل غرزة واحدة. هكمل لحد ما اوصل هنا. اشتغلت السطر كله بغرزة حشو. هاجي هنا في اول غرزة تحت الحلقتين هشتغل 2 حشو. هكمل هنا في كل غرزة تحت الحلقتين غرزة واحدة. خلصت السطر، فاضل اخر غرزة هشتغل فيها 2 حشو. هشتغل هنا في السطر ده كله لحد ما اوصل هنا غرز حشو. كده خلاص حوضتها كلها بغرز الحشو لحد ما وصلت هنا. هقص الخيط
هعمل الجوانب بتاعة الشنطة، هعمل عقدة وارتفع 12 سلسلة. هرتفع كمان سلسلة وهشتغل فيها غرز حشو في ظهر الغرزة. هكمل لحد ما اخلص 12 غرزة. خلصت 12 غرزة حشو وهرتفع سلسلة وهشتغل في الحلقة الخلفية حشو. هكمل لحد ما اخلص السطر كله غرزة حشو في الحلقة الخلفية. خلصت السطر غرزة حشو في الحلقة الخلفية، هرتفع سلسلة وهلف الشغل وهشتغل برضو في الحلقة الخلفية. هكمل لحد ما اخلص السطر كله غرزة حشو في الحلقة الخلفية والف القطعة واشتغل في الحلقة الخلفية لحد ما ارتفع 20 سطر ونرجع نكمل مع بعض. ارتفعت 20 سطر غرزة حشو في الحلقة الخلفية. هبدأ دلوقتي احوطها بغرز الحشو. هشتغل في نفس الغرزة اللي انا اشتغلتها غرزة كمان، والغرزة اللي بعديها هشتغل فيها غرزة، وكل سطر بيقابلني هشتغل فيه غرزة حشو لحد ما اوصل هنا. خلصت السطر كله، هشتغل تحت الحلقتين هنا 2 حشو، وهكمل هنا في كل غرزة غرزة، وهنا هشتغل 2 حشو لحد ما اوصل هنا. هشتغل قطعتين هبدأ دلوقتي اركب الجنبين دول في جسم الشنطة. كده خلاص انا ركبت لها الجنبين. هبدأ اعمل لها من هنا لسان. هشتغل على التوكة دي ارتفعت 6 سلاسل، هرتفع كمان سلسلة وهشتغل غرز حشو.
ارتفعت 22 سطر.
وبكده حبايبي تكون الشنطه خلصت معايا. اخدت بالظبط 380 جرام خيط مكرميه سلسله. ان شاء الله تنفذوها بكل سهوله وتعجبكم. لو عجبك الفيديو ما تنسيش تحطي لايك للفيديو واشتركي في القناه وفعلي الجرس وسيبي لي كومنت قولي لي رايك ايه في الشنطه وبتشاهديني من اي بلد. انتظروني ان شاء الله في فيديو جديد والسلام عليكم ورحمه الله.